عطينا équipe quatre. حنا l'avenir تاع البلاد كلها مبنية على هذا الشباب، كل البلاد مبنية على هذا الشباب. c'est انتم الجزائر، انتم الجزائر، انتم الجزائر. هذه الكلمة.